السلام ورحمة الله. شوفوا يا اخوان الحمام شلون نزل تحت ودخل على ازواجه. بالعكس يكون عسة او الغر او على قولتهم يوكل عياله اكثرية، ويصير الفرخ زغلولة والزغلول سمين زيادة عن اللزوم. هذا السبب اللي عرفه الشيخ عمران، شيخ قبيلة بنغلاديش كلها. ونعم عمران ونعم. فيا اخوان قام شفت النثاية نزلت والحمام قام يقعد على البيض. مو تكون النثية بس اللي تتعب، هم الفحل راح ينزل ويروح صوب البيض وراح يتكاثر ويزيد الانتاج باذن الله. موفقين خير يا اخوان. حبيت اصور لكم بعد ما شلنا اخر حديده ويا الشيخ عمران. وما